بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بقى استمهرنا ناي فقه إنه رئيز لنا لو مدما كابتي أقداس زخونة عبيتي أرستات أبسلاتنا زملكت كنرئينا أبز حلف قرب جميرنا ينيرنا زي قداي زدما ناي صلاة الجمعة أسلامي كل جزي مس جماعة كسجد كم دماني مسحواتو كتأخخبن أحوالنا ناي نحل حدوم دفالو تقولون كم دماني رب العالمين نجماعة ندسوقدو دماني زيادة أجر جير اللهم جماعة أب معلتي حمشت جزي نسجد كم دماني أبسومون حد جزي دماني كلاتنا نقبلو يوم الجمعة دماني كابتي عبيتي مجامعيو كم وين أبعد مخا حد جزي دماني تقبلو أب يوم عرفة دماني ألنا مالتيو ولذلك صلاة الجمعة كابتن فرض عينين فرض عين مالت نقولو نفسه وكف سب زقبو زخونة فرض عين بحال قل قديتاتا تالو ربنا عز وجل انت دا قل سبات انت دا اقيم امو انت دا تكبير امو كلاتنا كابتي مسؤولية كابت حلافنت نتسا نخون مالتيو اما صلاة الجمعة قل كل سب نفس وكف كسوقدو زلو ويدماني كركبولو زلو جزينا صلاتيو فرض كفاية كم علماء زبلو كم صلاة الجنازة صلاة الجنازة نعم جماعة خوين كاد سجديو انتو خنقن إذا قام به بعض سقط عن الباقين يبلو انت دا قل سبات قل كفال انت دا فتسي ممو كلاتهم دماني كابت فردي نتسا يخونو مالتيوم صلاة الجمعة قن فرض عينيو على الرجال نسوؤت دك تبعتيو أب صلاة الجمعة ركبوا قديتاي ولذلك ربنا عز وجل القرآن الكريم انتايلو يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله يعني صلاة الجمعة انت دا أذان انت دا تجهروا كل نجر قديفك بل ربنا عز وجل انتايلو وذروا البيع له نقدوين أبتجزي تدفتسم صحيح يكونني انتي داني بفلاي أذان الثاني إمام منبر ديبو السلام عليكم مسبلة بدحريو إذن أذان أبزاقي زيزيا كل نقر قديف كان هم مسكت كتكيدي زلكا كمون النبي عليه الصلاة والسلام انتايلهم رواح الجمعة واجب على كل محتلم نقول له عقم أدام داخل سب كاب سبوت صلاة الجمعة نخخدو واجبي وقديتايو ولذلك كاب صلاة الجمعة جماعة ترفو سبات كقدفو اللوم كل نقرات قديفهم ناب صلاة الجمعة كركبو اللو ويدماني رب العالمين كابتهم غافلين كقبرميو إبلو النبي عليه الصلاة والسلام زدماني متنقاطعي مالتيو ولذلك الجمعة يقول النبي عليه الصلاة والسلام وفيه الجمعة حق واجب على كل مسلم كل أسلامي نفسه وكفى بجمعة سجد واجبيو نمن يتواجب زخون انت دايلنا تجيب الجمعة على كل مسلم أسلامي زخونه ذكر ود تبعتاي بالغ عقم أدام زآخله عاقل مسمولو عقل مسمولو أمره زلون قادر على إتيانها كم دماني طعنها زلو كخيد زخيل تدع خوينو كلت زلو نخمت ومقيم كم دماني تدع مقيم خوينو نباراي تخوينو قياشاي تخوينو قديتو يكون صلاة الجمعة فلا تجب على عبد مملوك أو امرأة أو سبي أو مجنون أو مريض إذا حمم سب وي مسافر تخوينو وي دما بارنت هالو وي وين أو امرأة أو سبي كمون قول عن تدا خوينو عقما دام زي أخله كمون قول نستيت تدا خوينا نزياتهم قديتا يكونن لقوله صلى الله عليه وسلم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام تايلم
الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة صلاة الجمعة واجب نخل أسلام إلهم إلا 4 إلهم بجيك 4 تزيكوينهم إلهم كابتم 4 عبد مملوك بارنت قدم طبعا بارنت نيرو انت رأى باريا خوينو دماني نابد الله يخيدا يكلني إلا بفقادتي زلاخو تزيكوينو ويتزوننو تزيكوينو أو امرأة ويقال نستيتي أو سبي ويدماني قلعا عقم أدام زي أخلن أو مريد ويدماني دحاممي زيهم تزيكوينهم كالي أبسلات الجمعة كركبان لو وأما المسافر مسافر تخوينو قياشاي تخوينو جن فلا تلزمه الجمعة قياشاي قديتايو جمعة عين بلوننا لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يصليها في أسفاره أما قشا خلو النبي عليه الصلاة والسلام يسجدوا أين بورون تايد أزهر يوم تسجدوا نيروم وقد وافق يوم عرفة في حجته جمعة هذا ويتا حجة الوداع النبي عليه الصلاة والسلام نيمج أرش حج قبروا يوم عرفة ويوم الجمعة ينيرو ومع ذلك صلاها ظهرا وجمع العصر النبي عليه الصلاة والسلام ظهري أمسجدهما وجمع العصر عصر دمام ساعة يعني جمع التقديم غير ملا أما المسافر الذي ينزل بلدا تقام فيه الجمعة فإنه يصليها مع المسلمين انت دقا شاي كوينو أب حدا عدون بتيحو أبت بتيحو وزلو دماني جمعة انت دقا يسجدو اللوغن كركبال لو انتاينا دا أم مغشا زلو أم منقد زلو جمعات مو كاب مغشا حاقو عرصيخا أي بالنيو غيا شاي تقوينو أي قددنيو لكن انت دا بحدا عد بيصيحو خني موتم عدد ما انت دا سجدو صنيحمو مساعتهم كسجدي زلو وإذا حضرها العبد أو المرأة أو الصبي أو المريض أو المسافر صحت منه ولاون أبارنت يهالو ولاون قال نستيت تكون ولاون قال عايخون وين دحاممة تدقفون كخيد يلو أب صلاة الجماعة انت دا أزياتهم كيدهم دما صلاتهم صحيح قبول إيو مالتيو وأجزاءته عن صلاة الظهور مسافر انت دا أخوينو زحامم انت دا أخوينو صلاة الجمعة زي ترخب انت دا أخوينو جن صلاة الظهور يدسجد مالتيو نعم كابتي ناي صلاة الجمعة ويوم الجمعة خفل الدلو وقت الجمعة وقت ناي صلاة الجمعة أبي ناي وقتي أتسجد انتاي بالعلماء هو وقت الظهر أبتا وقت ناي ظهري أبقى أتسجد يبلو يعني من بعد الزوال ظهري صحي كاب كبد سماي صنديحا نا معراب غصا قرب زنبل مسبلت صلالت كوص مس جمره ظهري اخيلو نبل كوم دمان تجمع دما ابزي اياتا وقتا زبولو الله مالتهم لحديث أنس ابن مالك حديث أنس ابن مالك تايزبل الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الجمعة حين تميل الشمس النبي عليه الصلاة والسلام يوم الجمعة كم تاني وقتنا ظهر مالتيو حين تميل الشمس نام معرب قلت آخذ زنبل كلا خب كبد سماي صنيحة أبز جزيزي سجدو نيروم نعم وهو المروي عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من فعلهم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم كاب تكباراتهم من كريون كلنا كم ينيرو وعلى هذا فمن أدرك ركعة منها قبل خروج وقتها فقد أدركها وإلا صلها ظهرا من الباش دخون نجر أقاطبهم أي سجود صنيحهم كساب التي نمجرشا وقتها زلو بتمجرشا وقتها وانت أركبوا ما صلاة الجمعة بخطبة غيرهم ترأسجدوا من وقتها أركبوا ما له من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة سلزبول النبي عليه الصلاة والسلام كابتي كفل الدلون صلاة الجمعة دماني خطبة الخطبة ركن من أركان الجمعة لا تصيح إلا بها خطبة أب يوم الجمعة ركنيو كندي بداي خطبة جمعة تسجدنيا مالتيو نمنتا انت رأينا لمواظبته صلى الله عليه وسلم عليها النبي عليه الصلاة والسلام أقواري صحما أي فلتون يوم خطبة وعدم تركه لها أبدا نهائي بداي خطبة
جمعة سجدوا ما يفلتون النبي عليه الصلاة والسلام وهما خطبتان كلتا انتن خطبة مالتيو كم تقول لا جزيتهم خطبة ناتنا النري مالتيو خطبة قبر تسنح أقول قولي هذا وأستغفر الله لكف مسئلو ملي سدماني كاليت خطبة يقبر خطبتين تبهال مالتي كلتا خطبة اللواء يشترط لصحة صلاة الجمعة أن يتقدم على الصلاة تخطبة دماني نا يوم الجمعة قدم خطبة يقبر دحراي صلاة كم صلاة العيد جن قدم يسجد دحراي خطبة يقبر مالتي لكن جمعة أنت أتباهلو قدم خطبة تسمع مالتيو كالي وين كابتي كفلت زلو نا يوم الجمعة في سنن الخطبة كابتي سناتات زخولو نا خطبة انتايو يسن الدعاء للمسلمين بما فيه صلاح دينهم ودنياهم أقل شيء زو حدا دعاء كقبر له خطيب دعاء يقبر مالتيو مع الدعاء للمسلمين بالصلاح والتوفيق رب العالمين صلاح كهب توفيق كهب نابقى نوع من قدين خمرح يعني بتقوى الله دي زيتات دم مالتك تكون اللوا مالتي لأن النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا خطب يوم الجمعة دعا النبي عليه الصلاة والسلام يوم الجمعة خون كله دعاء يقبر نيروم وأشار بإصبعه بل خطبة دعاء قبر خلو بزاء أصابعتهم كم زانا يتشاهد نقبرا بقى ملكتي قبر نيروم وأمن الناس سبات دماني آمين يبلو نيروم نخلو ذا جمعة زياء دعاء زقبر الله صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم زقبر الله رب العالمين قنوعات زخونو مراحتنا خونو كهبنان كومو دماني ربي صلاح نزوريا نمسلمين نخلو زمالة دعاتات يقبر مالتيو وأن يتولاهما مع الصلاة واحد ويرفع صوته بهما حسب الطاقة التخطبة زقبر لو مكو مايكروفونات هالو لكن أبتقدم زنبرة تزبلت دمتو زيادة عوك بلالو مالتي وأن يخطب قائما خطبة كم تقول لك زي النريو مالتي دويل كاي خطبة زخون مالتي كفيلو خطيبة يخطبني لقوله تعالى ربنا عز وجل بزعبانا صلاة الجمعة عبد الجمعة زقات أمي حد أوان ناي نقدي نقرات مسرأيو بزحات كابت مسجد دووز ونيروم لكن بزعبو أملكت ربنا عز وجل تايلو وتركوك قائما إلو إذن النبي عليه الصلاة والسلام خطبة قبر خلو قيام دوي لهم يمز قبر نيروم مالتهم وقال جابر بن سمرة رضي الله عنه جابر تايبل بن سمرة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب قائما النبي عليه الصلاة والسلام خطبة قبر خلو دوي لهم يمز قبر نيروم إذا كل زي مفلات أنت الحمد لله خطباء ناتنا كل زي سناتات زي مالو يوم أب كل هجرات تراخين كازي لكن لا قدر الله قلي من الباش بحسب كوين كا تأكيب كان كلها جمعة خركبك ويدماني خطيب أبزير كبولو جزي ويونزخونا نقرات اتي أحكام كفلت علو كل جزي التنريو زلنا بتكبراو النريو دلنا ازي تثابت كاب رسول عليه الصلاة والسلام زتم حلال فيه ولهذا جابر ابن سمرة تايلو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب قائما دوي لهم يم خطبة زقبر نيروم عليه الصلاة والسلام ثم يجلس بدحريوين خطبة غيرهم أمن قدماني كوفيبلو ثم يقوم فيخطب بدحري دمان تسيوم دماني خطبة يقبرو إذن أمن قد تأخل خطباتيا حنساب كوف زبلو لانيرا سيئت سنة نريو زلنا مالتيو فمن حدثك انتايبلو فمن حدثك أنه يخطب جالسا فقد كذب يبلو كوفيلوم يوم خطبة زقبر نيروم زبالة ازي كونو عيكونن تخكل عيكونن النبي عليه الصلاة والسلام دوي لهم يوم خطبة زقبر نيروم وأن يكون على منبر أو مكان مرتفع تزبالة أدماني منبر كهلو ويدخون بوتا كب زبالة كهلو خلو تزبالة أيو لأنه
صلى الله عليه وسلم كان يخطب على منبره النبي عليه الصلاة والسلام أبتا منبرناتهم ديبهم يوم خطبة قبر نيرهم ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام أب حنتي قرب نيرا أبتا تقا قرب كونهم يوم خطبة قبر نيرهم دحراي سب ندابز حمس كده حانت منبر سريحهم 3 درجات دلوا أهم شيء سبات كريو خازخو له مالتهم كبد بلغ خونا له مسمصولهم النبي عليه الصلاة والسلام أبو ديبهم مالتهم حتى تجزع تا النبي عليه الصلاة والسلام أبتقى خوينهم خطبة زقبرو زنبورو النبي عليه الصلاة والسلام قديفهم ما أبتناي منبر مسديبو كل سب دا سمع خلو لك كمزي سب زبكي كم بخيا مالتي دمتصينا بخيات سميعهم النبي عليه الصلاة والسلام وريدهم نتا قرب حيزوما مسحازوا التدمتصي ويدماني التبخيات هادئو مالتيو ولذلك حن الجزع إلى النبي صلى الله عليه وسلم كبلون كله نزز ملكتي مالتيو تي خطيب أبلع لمنبر يزديب مالتيو وهو مرتفع ولأن ذلك أبلغ في الإعلام أبلغ يخونا له زيادة دماني تدمتصوين يبتصح مالتيو وأبلغ في الوعظ كسباتوين كريئوان كله دماني زيادة نتي وعزي كستفيدوا يخولوا مالتيهم طيب كمون وأن يجلس بين الخطبتين أما نقول خلت خطبة دماني كوف كبولوين ازي اتسونا زخوني قليلا وحتيا كوفيلو كم تارسل عليه الصلاة والسلام زقبروا ازنبورو كم كوفيلو دماني يتسق مالتيو لقول ابن عمر كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين خطبان الجمعة النبي عليه الصلاة والسلام كلت امز خطب نيروميلو وهو قائم يفصل بينهما بجلوس دوي لهم خطبة قبر نيروم أمون قوتن كلت خطبة مفلالي الزنبرة تاكوف زبلوا زنبورو عليه الصلاة والسلام نسا آيبل كابتزبلت طبعا خطبة يسن قصر الخطبتين حصر زبل خون كلت خطبة دبلت زيو والثانية أقصر من الأولى تقدميتي قرب كابتا كاليت خطبة نوح زبلت تكون بمولا أجن كتريان كلها حصر زبلت كتكون كلا تدبلت مالتيو لحديث عمار مرفوعا إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه إبل حديث هالو مرفوع يبلون برسول عليه الصلاة والسلام دبتصح كابتي فقهني حدث فقه له وعلم له زبهال تاسلات زنوح خطبة دماني أحصر زبل ازي تزبلت مالتيو فأطيلوا الصلاة وأقصروا الخطبة تاسلات نوح تبل تخطبة حصر يبل إلهم ما إن مالت علامة مالتيو ملكت يا حد فقه ازي يبل النبي عليه الصلاة والسلام ويسن أن يسلم الخطيب على المأمومين إذا أقبل عليهم خطيب طبعا متسبسبله ناب خطب نابتم مأمومين قصو مسكبره مسديبه منبر السلام عليكم يلو كوفيبل بدحريو أذان يكبر مالتيو نعم ازيوتي سنن ناي يوم الجمعة مالتيو ويسن أن يجلس على المنبر إذا فرغ المؤذن سقابتي أذان دقبر دماني كوفيلو يتصنح مالتيو أذان مستود دماني كان النبي صلى الله عليه وسلم يجلسو إذا صعد المنبر كوفي بلو نيروم أم منبر مستهبو حتى يفرغ المؤذن ثم يقوم فيخطب ديبهم كوفي بلو نزبل قال يوم دمان ديبهم قدم السلام عليكم يبلو زبل هالو على كل مستيبه بمنبر كوفي زبل كوفيلو يتصبي تأذان سقاب زود مالتيو ويسن أن يعتمد الخطيب على عصا ونحوها تزبلت بتري كحزن كله كابتي لمد زخونه ناي خطيبيو ويسن للخطيب أن يقصد تلقاء وجهه لفعله صلى الله عليه وسلم كم دماني نبتم مأمومين نبعتم قصو كوينو خطبة يقبر مالتيو ازي كابتي سنن
خطيب كمالو زلو كل كزي نريو ولله الحمد والمنة أب خطباء زرعي إزي كابت سنة رسول عليه الصلاة والسلام للتوسدئيو ما يحرم فعله في يوم الجمعة أب يوم الجمعة كالكولو زلو أسلامي انتهى انتدأ تباهلو يحرم الكلام والإمام يخطب إمام خطبان دا قبرو قولو كتزارب حرامي أي نهائي طرحنا خطبة زقبر يخال أنبر تسمع بيمان كابت أقام كادو اللو مسوخ تزارب ولاوين متي خاوين السلام عليكم كتب لي بالكان متي خا كوف طرح خاتب المالتيو متي خاوين تن انتدأ دونجي متي سبدماني تا ركعتين سجدو كوفيد بالمالتيو من تكلم يوم الجمعة والإمام يخطب فهو كالحمار يحمل أسفار زبل أب حديث أخرجه أحمد وينالو كمزي حادثب يعني دنقرنا ملكتيو خطبة عند تجبره خلو متيو مسبتايو دزارب سخنة كمزي أدقي كتابة تدرس كم كانت كتابة تنتايز بالدولة يتفلت إني كم ودمان مس يعني علم كم زي بقولوا فلتت كم زي بقولوا زرديو حادث متيو خطبة عند تجبره خلو كزارب مالتيو وكذا نحادث وين ترى كزارب رئي خايو سوق بالي خان ترى الكاون نص خاون سوق بال زبل كاون أبتي كم تزارب كايد حسب جمعة أجر خايقود لك مالتيو إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب فقد لغوت زبلالو يترفدو تدزارب نتدزارب دلو أي تزارب الكاوين توجيه كتهبوين إذوين انتا انتدائلك كابتي نجمعة زقود الأجرئو نعم أي تكلمت باللغو فقد لغوت زبهال دلو ديد اللي زربا كم حماء زربا دي تزارب كخمي ولا دخون تخون تازربا سلزي إمام دات خطبان دا قبر خلو سوق الكرا أخسمع على كامبر كتزارب يبل كان مالتي كمون من الباشون دونجي خان ترامت يخا أبقد ميتون بوتان تريخا كساد سب أحلفون دابل كون كتحلف يبل كان أبتا زمت أخي أبتا بوتاتيا كوف فيلكا ركعتين سجدكا كوف كتبلي زلكا تخطي رقاب الناس زوين كابتي كل زخوني حدكم غيرو كحلف مسرأيو نتي دابله نتي قرب لي دابله النبي عليه الصلاه والسلام اجلس لمو تزل خا يكفل فقد اذيت سبت قد اللخا الى مالتهم كم وين مصي خادماني سبات تقراريبهم كفيلم كله قربوا لي الكامونغوم كتاتوين بالكانابتي بوتا زرخب كايب ايخا كوف كتبل دلكا نتي سلات سب مستسئ أبت مسرع كشعو كتخاخلن كله دا أتوه لكامبر متئخا كوفيلكا كتسمعيو زلكا مالتي إذن صلاة الجمعة بزوح أحكام اللو صلاة الجمعة أجرخا ملو كوينولكا كومو دماني كابتي جمعة نابتخال أي جمعة دلو زنبخا يغفر الكاين تدعب بمولأ أما ليكا سجد كامالتي الجمعة إلى الجمعة مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر لما النبي عليه الصلاة والسلام زي جمعة زكو نتي زنبز قبر كايو أمون قلت جمعة دلو ددمس سلكاد حذا إيو مغفرة الذنوب لكن إذا مغفرة الذنوب إذا نخركب انتدأ خوينو تخخون دلو انتاي انتدأ تباهلو اتي أقباب تسوناتات تباهل دلو كله كان مالي بكله كان فتسمون كلنا إنا أجري نخسب مالتي سلزي زي أحكامنا يوم الجمعة قلنا دترفانا مسائل رئينا أبتي كالي تحستو كسابنا الرخب نستودعكم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد